سوف تشاهدون في هذا الفيديو. يا خوتي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خوتنا اليوم جيناكم فيديو جديد بين كيما راكم تشوفوا PUBG Mobile. Déjà العودة تاعنا ولينا مور 2 شهور، احنا ما على بالناش كاع نديرو لهم الحركات البرازيلية، même si كنا نلعبو Free Fire، بصح معليش نديرو لهم الحركات البرازيلية في البوبجي، نديرو عليهم دداهم. ونجو ندخلو هنا نديرو solo squad. اصبر، نلعبو وحدنا ماشي solo squad، نلعبو وحدنا خاطش ما عندناش اصدقاء الغالب. ديرو هكذا، نريقلو الدعوة شوية منا منا من هيك، ما على باليش صاري الخرائط، ما على باليش بيهم، ما نعرف حتى حاجة. نلعبو الخريطة اللي ما انستاليا عندنا برك. وخوتي ما تنسوش تقولوا لنا واش نلعبو في الفيديو الجاي. نبداو ال partie دركا، نديرو شوية رقصات اللي عندنا. يا جدك ما نطيقوش نديرو هذا الفيديو يا خوتي، يا ما نطيقوش نديرو الرقصة هذه. نبداو ال partie باش ما يطولش عليكم الفيديو يا خوتي. نبداو نقصصو شوية خاطرش ال partie باش نقول لكم في المونتاج جا 15 دقيقه، بصح في الحقيقة خرج 23 دقيقة يا خوتي. تسمى هنايا بداو نقصو شوية باش ما شغل الفيديو يجيكم هايل. دوكا كان هنا في ال game بدينا نهبطنا في البوشينكي، ما على بالناش كاع بيهم. نهبطو يا دار على السلاح اللي نطيحو عليه، نجيبو مفيد سلاح مليح نكونو نعرفو نلعبو. يا جدك تومسون ضغا à ce point، Thompson à ce point، الله قمت فيها والو يا خوتي. اي والله scope quatre ماش باغي يلوت يا جدك. سموكك سكارة خوتي bien شوية منا منا مليك. تيكيات هذو مازال ما فهمتوش ندير بيهم. صبر اخوتي نريقلي واحد الحاجة في التليفون هذه تتعاوني باش نلعب. ندير هذه في الجهة تاع ال scope، ما نتوما ما تحوسوش تفهموا، هذه تتعاوني انا ماشي نتوما. قالت نروحو هكذا نحوسو على كش ما كيلات. اصبر لوتو، اصبر اصبر، وين الكيلات؟ انت première fois تلعب اللعبة راك تحوس على الكيلات يا خويا، مريض نتايا. شو نلوتو بالعقل شوية منا. واش كاين هنايا؟ رصاص قاعديك مليح، رصاص برك نسحق حنا غير رصاص مادام عندنا سكر وطمسون مليح. اش كاين هنا؟ ما كاين حتى حاجة باش نرميها. اي والله هكذا هكذا عندنا حقيبة واحد، سكر كيف كيف، ما كاين حتى حاجة تبدلت. الدم واش نديرو؟ ما كاش. ها ال loot bien، كاين ال loot هنا يا خاوتي غير كاين. اصبر، ماشي السلاح اللي نحبو انا، السلاح اللي نحبو. اصبر، UMP يا خاوتي، UMP بينا كي نبدلها بالطومسون. نروحو نصوتيو من الدار هذه. لا لا صوتي ولا لا لا صوتي يا خطيك، زعما تخاف. صوتي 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 على راحك، شاك تستنى؟ صوتي اجو اخوتي. الكامبي الكامبي، اصبر كاين بنادم ثماتك. لا لا خاوتي انا شفت بنادم، يلا نروحو نشوفو. يا ربي برك ما نموتوش وحده و noob هذا وين اصلا اللعبة ما يعرف عليها والو. يا جدك يا معينك. وكاين واحد قريب هنايا ونسمع يسمع صوت تاع رصاص. ايوا هذيك هذيك، اضرب اضرب. Knock headshot، yes يا جدك يدينيك ما نحلبش انايا. يطلع ايه السلاح هذاك اللي تنحبو تاع 150 طلقة، هي جاني 75 طلقة. انا فهمتش بالك انا اللي ما نعرفش، مازال ما لحقني الملحقات تاعو. اخوتي درا على الكيلات اذا كاينين. اصبر تشوف، قال لك البوشينكي ديما يكونوا فيها الكيلات، انا نشوف فيها فارغة وكاين غير بنادم. اصبر، ايه شفت واحد لتحت، شفت واحد لتحت، شفت واحد لتحت. شنو ندير انا؟ هوليك هوليك هوليك. اصبر ماشي يشوف فيا هو. بالعقل بالعقل يا جدك. ايه محينك ما صرالي والو. هيا فقلي فقلي فقلي، موت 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 موت. دمجيتهم من نعمة الحمد لله يا خوتي. شوف دمي هبطولي قاعدك يا جدك، الحمد لله يا ربي كي ما متش. انا جديد في اللعبة وعليها اني قاعد ندير هكذا. هي فراشة عندي اجنحة فراشة. بوبجي بوبجي شوية كان ولا معليش ما ديريهاش بينا. شو نديو هكذا منا من هيك رصاص ندوتوه قاعديك ما حتى حاجة ماشي وقتها. يا من مش نهبط عليه قاعد دمي يا خوتي. شو دم نكيت. الحمد لله الحمد لله يا ربي، الحمد لله كي ما ماتش، الحمد لله. طلع دمي بالعقل بخفيفة خاطر شنو كيصدم ليك شي واحد نموت direct، يدفل عليا نموت اخوتي. راكو تشوفوا. هذه الدنيا ولات هكذايا. كي كنت Free Fire كنت ما حتى واحد يطلقو، نطلقو غير الصقيلي اللي يجي يموت. نتبرشو ندو دراهم هذا وقاعدتيك ما نعرف. هنا نشربو القازوز ولا ما نشربوش اخوتي؟ نشربو القازوز ولا ما نشربوش؟ ما كان له خير. تصبر، كاين واحد هنا. لا لا خاوتي، راني شاك بلي كاين واحد دوك يفوت منا. راني خايف يهدرني، هذا ما كان. راني خايف على الغدر. انا راني قاتل جاك 3 كيلات شغل. رانا ملاحة خاوتي، ماشي كيما كنت noob، خاطرش انا noob ومازلني noob، ماشي كنت noob. هاوليك قلت لكم اخوتي، قلت لكم بلي حسيت كاين بنادم كي فقري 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 فقري. شنو ندير انا؟ شنو ندير؟ شنو ندير؟ شنو ندير؟ يا جدك اضرب، يضرب، موت موت يا ربي، موت يا رب، يا رب ما نموت، يا ربي ما نموت. يا انا صار سلاح، شنو ندير انا؟ موت. yes، موكيتو اخوتي. ما فهمتش كيفاش موكيتو، بصح موكيتو. يا جدك ما تفهم فيها والو. وليت noob على ال noob. يا شنو هذا؟ طلقني اطلقني اطلقني. واش راني ندير؟ واش ندير؟ واش ندير؟ اطلقني. الحمد لله طلقت. اهرب اهرب. تشوف، اروح تشوف. طلع الفوقا، طلع الفوقا. طلعت لهنا. وين راني؟ على باليش قاعد راح في الدروج. روحت لهنا نتخبى في ال côté هذا، ما يفيقليش بلي راني هنا، ما يفيقليش. خش طلع دمك بالعقل، اذا صدم نوكيه direct. يا ربي، ما فقريش ما فقريش. هيا كيفاش نوكاني؟ تنوكيت اخوتي، تنوكيت. يا جدك شي وقتها قاعد نتنوكا انايا. شو طيارة منا بوشينكي هاي بعيدة ليا. نهبطو في ال school اخوتي، نهبطو في ال school وقيلات من درك لي نهبطو. اهبط اهبط. هيا انا قريب بزاف على الله، ما نلحقش. علاش؟ هيا زدت طحت في ال danger عليها. يا جدك وش الزهر هذا؟ وش الزهر هذا يا جدك؟ يا خالتي ما فهمت فيها والو، ما كان يظهرني والو. اي اي ما تفهم فيها والو يا خوتي والله. وشنو الشجرة هذه؟ لقيت كشمت مدري سلاحات. راني بالاوزي، ما عنده حتى فايدة في الدنيا هذه. Free Fire ما ينفع وقيلت من بيبجي ما ينفعش. انا نروح نشوفو التقاط. وكاينة هذه وشنو التقاط؟ وكاينة ايقاظ. كيف زعما الايقاظ هذه؟ ما فهمتهاش. ايقاظ ما فهمتهاش اخوتي. راني ندير يدي هكذاك شو زعما انقذوني. ايقاظ تسمى هكذا. واش راني ندير انايا؟ اصبر، واش كاين هنا؟ Interview 1 على 4 التقاط صورة، خروج، انتهاء. واش راني نتزحلق انايا؟ واش اخرج اخوتي؟ هادو تاع الالوان تاع الكايات اخوتي. ال danger ال danger، راني خايف نموت في البيت ولا بوك. هذا ما كان. نهبط من هنا، نريح هنا، ما تقيسنيش ال danger normal. اصبر نهبط، اصبر. اي والله راح ال danger، الحمد لله كي راح. التقاط اخوتي ما فهمت فيها والو. تثبتي بلي مدري loot في الاخر باش تفوتي فيديو. انا نفوتي فيديو بافضل حاجه اللي هي ندير لكم gameplay. اصبر اخوتي، تلمو هنا الفيديو جات طويله. عندي رحله قسمه نلحق الديار هذو، كنت نلحق نلوت شويه ونكملو الفيديو normal. هاي والله هكذايا نروح تشوف shotgun بي. دوك ندير لكم حركات تاع البرازيل، غير الضربات هاك طبق طبق. اكام bien bien. صبر شو، صبر شو، صبر شو، صبر شوف. هكذا نلوحو كاع صوالح اللي ما نسحقوهمش. نرفد الرصاص واحد اخر منا. رحت لهنا. ماشي واخا. دوك تفتح الباب هذا يا خاوتي، on sait jamais. صبر تشوف اللوت هنا. راني نلاقي البيبان كاع مفتوحين، راني متوسوسه خاوتي. هذه تاع t'imagines لقيت طيك تصرا دركا وما نعرف اخوتي. لقيت طيك تصرا، يا ربي برك ما تصراش. راني شويه كنمشي هنا، كاين واحد راهم يورولي بلي هذيك تاع المشيه الحمراء، زعما بلي كاين واحد قريب هذيك. صبرت او كاين، اصبر، بنادم ورث الشجرة. إيه ذا وين فقت لي هبط لي دمي. ايا scope هذا الزهر يا خوتي، ما عنديش كاع scope، ما نعرفش نلعب. او هرب او هرب او هرب. دمجه دمجه دمجه. هرب هرب هرب. خو صبرينا. هرب هرب. روح روح روح. راح تطلعوا دمي من قبل ما يطق يعاود يولي عندي انا ينوكلي. انا اللي يولي خو صبرينا. ماشي شنو نروح نلحقو. راح نلحقو، راح نلحقو، يا ربي نلحقو، يا t'imagines نلحقو زعما نموتي عندي 4 كيلات. ماشي t'imagines، يعني حنا نلحقو ونموتي، خاطر انا نعرف نلعب PUBG. هاوليك هاوليك مورش. طب تيطلع ال aim خوتي، يا محينك طلع ال aim. حلوته باك لك وعندكش مسلح مليح. وانا نشوف برشو شحال ندير هنايا. ايوا او عنده scope 6 وما نعرف ما دراش مسلح لي عنده مادام scope 6. إيه عنده هذا اسمه تجيك شغل عنده الدوايره من فوق وقايد مليح. السلاح هذا مليح هاوتي، مليح نعرفو. وانا تشوف منا نطلعو. I got supplies. خوتي وليت نحكي لكم واحد الحكاية، خاطرش كي راحت لي كي غبت، انا غبت يا اخي نفهمكم على غبت. يا خوتي خطرة كنت قاعد normal ما ندير والو، راني نحط لكم في الفيديوهات قاعدك. هايا صراولي شوية ظروف، دقيت معايا يما، ما تقولوليش كيفاش دقيت معايا. المفيد بسبب هذيك الحاجة صارت لي هكذا وبداو بالعيك وغبت. هذا ما كان زعما واش نقول لكم، صبر نرجع لكاتيك بغا بغيتك تقولوا لي كيف كنا بدنا ولينا لهيكا، راكم تعرفوا نتوما. لا قطعناه هنا واحد فقتلك عرفتك. وريتو نضربو هنا نضربو هنا نضربو هنا. هاوليك هاوليك، اضرب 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 خوتي. عندي 6 كيلات اخوتي، هاني مليح 6 كيلات ونمشيو بيهم ال partie. دوكا كنا نبغيو نبداو نتخباو. واش تقولوا يا خاوتي؟ سكون فيها العباد بن عمي، يا محاينك يا محاينك. شو نطلع الفوق واقيلات ولا واش تقولوا اخوتي؟ نطلع ولا شنو يا خوتي؟ ما تنساوش ديروا لنا j'aime و abonner بينا، وما تنساوش تقولوا لنا في les commentaires واش نديرو لكم لعبه جديده، خاطرش كاينين بزاف اللي جاو في مخي. اسمو هيك اللعبه تاع الطوموبيلات اسمها نسيت اسمها، قيلات Long Score هذه قال لي عليها هذاك تاع ال gaming مليحه. دينك يا خوتي، قلت لكم الضربات البرازيليه ضربه نوكيتو حلبتوش اخوتي. partie ولا اسطوري، 7 كيلات واحد. I got supplies. كنت تشوفوا عليها جديد في اللعبة. كيف ما عجبكمش اللعب ولا شنو؟ قولوا لنا الرأي تاعكم على اللعب تاعي في les commentaires اخوتي، ما تنسوش. وريتو نهبطو منا نروحو نديرو كشما حاجة هكذا في الخريطة. اصبر تشوف، شوفو كشما بلايص في الاخرين حتى حاجة. لقيت كاين لعبة حدوقة هنا وما نعرف اخوتي. مشكيتش حتى كيكون هنايا ما نعرف. بيبان مفتوحين، راني شاك فيها بلي كاين بنادم بصح ما باليش عليه. نشوفو من الفوق. ايه هاي ديك الاخر ضرب يا خالتي. شو نديرو لكم تسريع تاع الفيديو. اي والله هذا حقنا. اصبر تشوف دوك يهبط لعندنا وتشوفو خالتي. اي والله هذا فيه سلاحات نعرفهم vrai شوك. اي والله اللبسة تاع الحشيش في بن عمي. اصبر شو نديوها هكذا منا، نديو هذا scope 3، ها الاخرى 3، خذها 3 يا خالتي. اريد شو السلاح هذا مليح شباب يا خالتي والله غير هايل بلا توسويس. خاطر على بالي تاع هذيك كيف هايل هذا ذكر ولا شنو. انا نعرفكم اخوتي، خاطر انا جزيري نتوما جزيريين ماشيين فيها قايتك. تشوف هنا عندك طوموبيل هذه العجيبة الخاربة، دير قيادة ونبداو نتعلمو نسوقو ونجوزو permis يا خوتي، ونجوزو permis من صورنا. شوف خلص الحجر وليت شوف النور avancer درنا في ال quatrième وجري. وش الخريطة ما كان حتى بلاصة نروحوها. لقيت كاين فايتات هنا وما نعرف واش تشوف. نروحو من هكذايا نطلعو فوق نروحو البوشينكي وما نعرف إذا سمعت كشموها fight ولا منا ولا من هنا. شوف نديرو علامة على البوشينكي. صبر خاوتي، كاين fight لتحت، كاين fight لتحت، نهبطو لتحت. روح تشوف. لو كان تشوفوا في الخريطة يا خوتي، شوفوا كاين وين تلقاو علامات تاع رصاص هكذا، زعما رصاصة وفيها طوموبيل واحدة أخرى كيما تاع فريني فريني ولا هبط هنا. كوري كوري كوري، طلع تمام، مازال نسمع كلمة ماشي انا نوكيت. كوري كوري، واحد واحد. جماعة الفريمات السمعية مطرطقين كاع. شكون يضرب هذا؟ كاع هذا في الاخر نموت، ما تمسخاش يا جدك، كاع هذا في الاخر نموت. خاطي راه غافتني غافتني. مشكلة طب 36. مثلا باش صح ما قدرتش قال لي هكذايا يموت فيها à ce point، تلمو لحقت النوبات هكذا، لحقت التنوب لهذه الدرجة. ريت شو اخواتي، ما تقولوليش عليه، ما تقولوليش عليه. عندكم الحق اذا قلتوا لي كش ما حاجة تسبوني في les commentaires، بصح معليش ديروا لي j'aime، اشتراك باش نفرح، وما تنساوش تقولوا لي est-ce que عجبكم الفيديو، وقولوا لي واش من لعبه اللي نلعب، وما تنساوش abonnez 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 تربح كريبوني. يا جبنا توسويس على بالي. وخوتي هذا هو الفيديو تاع اليوم، السلام عليكم ورحمة الله.